بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. حقا أن واخا جا عند التصريح واحد الشيء معطل، ولكن لا بأس من توضيح بعض الأمور للرأي العام المحلي حول زيارة اللي قام بها وفد من الجماعة الحضرية لمدينة سازا لإسبانيا وفرنسا، والسياق اللي جات فيه والأهداف اللي كتوخاها الجمعية من هاد الجماعة من الزيارة. فعلى إثر اتصال من ودادية التزيين بفرنسا لاميكال دي تازي اون فرانس اللي صفطوا وفد قبلنا هنا في مقر الجماعة الحضرية في شهر شتنبر، وكان محور ديال الزيارة هو المقبرة المسيحية بتازا اللي جاية قبالة معرض تازا. هذه المقبرة كانت سار الملف ديالها سنة 2009، وحيت أن المكتب ديال الجماعة ارتأى باش يراسل سفارة فرنسا رسميا حول تحويل هذه المقبرة، بحكم أنها جاية وسط المدينة وشاغلة واحد المساحة مهمة اللي كتجاوز 13000 متر، وأن المسيحيين ولا الأجانب بصفة عامة ما بقاوش في تازا، ما كاينينش. من هذا المنطلق السفارة ديال فرنسا كان الجواب ديالها سلبي، من حيث أكدوا المكتب ديال الجماعة بأن ودادية التزيين اللي مكونة من الفرنسيين اللي عاشوا في تازا في حقبة الاستعمار أبداو الرفض ديالهم القاطع في تحويل هذه المقبرة من مدينة تازا، لأنهم يصرون أن لهم روابط قوية مع هذه المدينة. النهار اللي جا الوفد وحصل لي الشرف أنني نكون من ضمن المستقبلين لهم، حاولنا ما أمكن نقنعوهم بضرورة نقل هذه المقبرة خارج المدينة إذا أمكن، إلا ما كانش نشوفوا شي حل بديل هنا في المدينة. فبعد المناقشة اقترحنا عليهم باش نجمعوا داك المقابر اللي كاينة في جهة واحدة وما تبقاش شغلة لنا داك المساحة كلها، وكذلك اقترحنا عليهم باش نمشيو باش نقنعوهم نمشيو معنا في هذا الطرح، باش المساحة اللي غادي تبقى غادي نحاولوا نديروا فيها مشروع ديال معهد فرنسي أو مركز ثقافي فرنسي. عجبتهم الفكرة، كان عندهم الجمع العام ديالهم في 23 ماي في مدينة إسطارتيس بإسبانيا، صيفطوا لنا دعوة كريمة للحضور معهم في هذا الجمع العام في محاولة لإقناع المنخرطين باش ما يبديوش التعرض ديالهم على هذه الفكرة وهذا المشروع. فمشيت بمعية الأستاذ أكرم النعمان والسيد الكاتب العام من الجماعة عبد الرحمن نويس، وحضرنا فعلا فعاليات ديال ولا الأشغال ديال الجمع العام تاع ودادية التزيين اللي رحبوا بالفكرة، وكانوا كذلك مسؤولين عن القنصلية الفرنسية حاضرين معنا ورحبوا بالفكرة، خصوصا إنشاء مركز ثقافي فرنسي بالمدينة، لحقاش كما كعرف الجميع انهم يسعون جاهدين الى ترسيخ الفرنسوفونية وخصوصا في المستعمرات ديالهم. وحنا من جهتنا هذا المشروع ديال المركز الثقافي الفرنسي يهمنا كثيرا، فلا يتجادل الاثنان حول تدني مستوى اللغة الفرنسية بمدينة تازا. فالشباب ديال تازا اللي كيحصلوا على البكالوريا كيكونوا ملزمين باش يسكنوا الدراسات ديالهم في المعاهد العليا لبرامج فيها بالفرنسيه، كيلقاو صعوبات كبيره. كنحكي لك على الميديسين وعلى لي زيكول دي انجينيور من الناس تاع تازا كيلقاو صعوبات كبيره في اللغه الفرنسيه. وكذلك كنعرفوا حنا بحكم
لأن عشنا في مدن كبيرة اللي فيها معاهد فرنسية ومراكز ثقافية فرنسية، أن المركز الثقافي كيغير معالم ديال المدينة من خلال الأنشطة ديالو الكبرى اللي كتقام، لا في السينما لا في الموسيقى لا الخزانات الكتب اللي كتكون عندهم، لا السوايع ديال الدعم اللي كيعطيو للدراري، لا الأنشطة تاع الجمعوية اللي كيدعموا في المدن اللي فيها، حيت عندهم ميزانيات كبيرة، وهذا يهمنا كثيرا. الحمد لله اعتبرنا بأن هذه الزيارة كانت موفقة، حيث استطعنا ننتزعوا الموافقة نتاع لاميكال ديتازي اللي كانت هي اللي كتعرض على نقل المقبرة، وأكثر من هكا أن توصلنا مراسلة اللي كتفيد بأنهم غادي يدعموا المشروع ديالنا نتاع المركز الثقافي الفرنسي، وبدات الإجراءات في هذا الشيء. دابا على حسب الاتفاق اللي اتفقنا معهم، السيد رئيس الجامعة دار قرار بتعيين 3 ديال التقنيين في مهمة نتاع إحصاء القبور اللي كاينة تماك، اللي لحقاش اللي مازال كلها ما اون بون ايطا، مازال معروف السمية ديالها غادي يتنقلوا بواسطة شركة مختصة، يتنقلوا من جهة لجهة. أخرين بعد داك العاصفة اللي كانت تازا وتهرسوا بزاف في القبور، وقد اتفقنا معاهم باش كلهم غادي يكونوا في واحد لافوس كومون اوسيار، غادي يتجمعوا كلهم في جهه وحده، وغادي احنا في التقدير ديالي انا الشخصي ان غادي نخصصوا للمقبره واحد 3500 متر، غادي تبقى 10000 متر اللي يمكن نديروا فيها مركز ثقافي فرنسي ومشاريع مهيكله اخرى، وكنعرفوا بان الوعاء العقاري المشكله ديال الجماعه الحضريه. هذا كل الامر. على المستوى الارشيف سي خالد، شنو درتي معهم في من اجل خلق واحد الذاكره، مثلا ذاكره تاريخيه للمدينه، ونحن في حاجه لهذه المساله بشكل كبير. الحقيقه ان جل الاعضاء نتاع لاميكال عندهم واحد الارشيف مهم على الحقبه اللي عاشوا فيها في الدواء معاهم، وخير دليل على هذا انهم كيصدروا واحد المجله دوريه سميتها لو كوريي دو تازا، كيصيفطوا لنا نسخ منها للجماعه، وفي كل نسخه كنلقاو مسائل تاريخيه وثائق وكذا اللي كيديروها في المجله، واللي كيبرهن بان عندهم ارشيف جد مهم. حنا فتحنا النقاش مع مسيو كلود بوسي اللي هو الرئيس لاميكال ديتازي، وهو اللي عنده الارشيف الكبير، وقالنا انه لا يرى مانعا باش يسلم لنا الارشيف داك الحقبه كلها، شريطه انه يكون مطمئن عليه فين غادي يكون اكسيسيبل، يكون متاح لجميع الناس تحتاجها. فالفكره كاينه، احنا في بصدد هما مستعدين يعطيو لنا، احنا بصدد في انفسنا باش نشوفوا المقر فين غادي يتحط وشكون اللي غادي يشرف عليه وكيفاش الطريقه باش نسلموه. وان شاء الله في اللقاء المقبل اللي غادي يكون يومي 21 و 22 شتنبر المقبل ان شاء الله بحول الله، غادي يكونوا مخصصين هذا اللقاء كله حول استرجاع ارشيف مدينه تازا في الحقبه الاعتباريه او ذاكره المدينه في ذاك الحقبه ان شاء الله بحول الله.